يعني تفضلوا على ال piste لانه العروس بدها تكب البوكيه. تفضلوا على ال piste لانه العروس بدها.